والله ما راح تفهموني صح لو بعد 100 سنة. هو الامام الحسين نفسه قرون قرون من ادى رسالته اللي هسه انتم ما فاهمين. الامام الحسين امامنا وحبيبنا ومولانا وقدوتنا، ومن سوى هذا الشيء في زمانه رجل بمعنى الكلمة. هاي رسالة، كل اللي سواه رسالة. عادي يجي تشيل هسه يا حسافه يستحلقون بالطين رايح جاي، لو فلان شغله يسوون لو مدري ايش. يعني هذا اللي دا اقصده حبايبي، انا دا اقصد الخطا اللي دا يصير فقط. الامام الحسين كان رجل بمعنى الكلمة، واكثر بشر بالعالم اللي هو كان حزنان. اي والله في. اي نرجع لكم يا جان الزبون، وحاولت اقطع الفيديو لازم. فاتمنى تفهمون علي، واتمنى تدخلون هيك. والله لو تشوفون بس شيء قليل من عقلي راح تقولون wow طه، شنو هالتفكير ال wow اللي تفكر اللي صح. حب الامام الحسين حب قاتل، ولكن افهموه، وليس فقط حب المجانين، هذا اللي ما يعرف يتصرف، هذا اللي ما يعرف شو يسوي. يعني حبوه صح وطبقوا رسالته اللي مات على مودها. اتمنى تسوون هذا الشيء.